واحدة من أسرار نجاح حياتك مع صديقك، يو مع زوجتك، يو مع اخوتك، يو مع الأقرباء، مو كل شيء يكون تحاسب عليه. اكو امور يكون تحاسب عليها، بس اكو امور ما تسوى تحاسب عليها. الانسان بعض الاحيان يكون يتغافل عن امور مو كلش، يعني مو كل شيء يكون ترتب عليه اثر. عيوني انت، لان انت هذا صديقك يو اخوك يو زوجتك يو مو معصوم، يصير عنده هفوة هنا، غلط هنا. الانسان اذا صار البناء يحاسب على الصغيرة ما راح يعيش، ما راح يعيش. اكو امور الانسان يتغافل عنها، ولا اكو امور اللي تضر بالحياه، سمعه، كذا، مسالة شرعيه، لا لا، هم يكون يصير واضح والى اخره. العاقل يميز بين هذا اللي اتغافل عنه وبين هذا اللي اتخذ به موقف. العاقل يميز. هاي اربع امور، خمسه، انا اعتقد كلهن مهمات بالحياة الزوجية. الله يوفقكم حياتكم الزوجية بجاه محمد واله الطاهرين.